في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على شنو كنقصدوا ب les conditions simples وشنو كنقصدوا ب les conditions composées. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، كالعادة كنديروا rappel على داكشي اللي شفناه في الفيديو اللي فات. في الفيديو اللي فات شفنا شنو كنقصدوا ب les expressions، شنو كنقصدوا ب les opérateurs، وقلنا بلي expression هي عبارة كيكون فيها مجموعة ديال القيم وبيناتهم les opérateurs، وهذه العبارة كاملة كتكافئ قيمة وحده، يعني النتيجة اللي كتعطينا ديك العبارة. وقلنا باللي l'opérateur هو عبارة على واحد ال signe اللي كيربط جوج ديال القيم مع بعضياتهم وكيعطينا واحد النتيجة معينة. عندنا اول opérateur هو l'opérateur numérique، هادو كنستعملوهم باش كنديروا عمليات على اعداد اللي هما سواء يكونوا ال type ديالهم entier او ال type ديالهم réel. هاد العمليات هما عندي l'addition، soustraction، multiplication، la division et la puissance، وعندي حتى الباقي القسمة اللي هي ال pourcentage. L'opérateur alphanumérique هادي كنستعملها باش كنجمع جوج ديال الكلمات مع بعضياتهم، يعني جوج ديال les variables اللي كيكونوا de type chaîne de caractères. Les opérateurs logiques هادي كنستعملهم باش كنجمع بزاف ديال les conditions مع بعضياتهم باش نصاوب واحد condition complexe. عندي les opérateurs de comparaison، هادو كنستعملوهم باش كنقارن جوج القيم مع بعضياتهم. دابا غادي نشوفوا شنو كنقصدوا ب les conditions simples. Une condition simple c'est une expression، يعني دابا ولينا ال condition هي عبارة على expression اللي شفناها في الفيديو اللي فات، qui contient une seule comparaison، يكون فيها واحد ال comparaison وحده، يعني نستعملوا فيها دوك les opérateurs de comparaison. Il retourne soit vrai soit faux، يعني ديك l'expression كامل غادي يكون النتيجة ديالو هي صحيح يا خطا. بحالاش عندي âge supérieur ou égal 18، donc la valeur اللي راها مستوكيه في âge اذا كانت كبر او كتساوي 18، donc النتيجة غادي تكون عبارة على vrai. ما كانتش، يعني كانت صغر من 18، ديك الساعة النتيجة غتكون faux، يعني خطا. بالنسبة للمثال الثاني عندي ال nombre كيساوي 8، هنا كن vérifier واش القيمة اللي مخزنة في ال nombre كتساوي 8. كانت كتساوي 8 غتكون vrai، ما كانش كتساوي 8 غتكون faux. Le nom هو عبارة على واحد ال variable كيستوكي فيه مثلا les noms، donc هنا هاد l'expression كي vérifier واش السمية اللي كاينه في le nom كتخالف وجدي. كانت كتخالف وجدي غتكون صحيحه، كانت كتساوي وجدي غتكون faux. Opérateur تساوي plus، هنايا عندي مثلا واحد ال variable سميتو opérateur كيخزنوا فيه مثلا les signes، عندي تساوي زائد، يعني كن vérifier واش القيمة اللي كاينه فيه كتساوي زائد. كانت كتساوي زائد donc كتكون عبارة على عبارة صحيحه تكون vrai، كانت ما كتساويش الزائد تكون عبارة خاطئه تساوي faux. دابا نمشي نشوفوا les conditions composées. Une condition composée est formée de plusieurs conditions combinées à l'aide des opérateurs logiques et ou non. Donc هي غتكون condition عادية زائد واحد ال condition وحده اخرى، يعني كنشد بزاف ديال les conditions كنلصقهم مع بعضياتهم باش نصاوب واحد ال condition composée، وغالبا كنستعمل هاد les conditions composées باش كنختصر عليا بزاف ديال الحوايج. دابا نشوفوا امثلة توضيحيه باش نفهموا اكثر. عندي هنايا âge supérieur égal 18 et âge inférieur égal 60. Donc هنايا l'objectif ديال ال condition كامل باش تعطيني صحيحه شنو خص يكون؟ خص يكون l'âge بين 18 كيساوي 18 وحتى ل 60، يعني بحال في هادشي كامل ال condition كامل كن vérifier l'âge خص يكون كبر من 18، خص يكون صحيح ويكون صغر من 60 ولا كيساوي 16، المجال 18 60 تكون خطا. Le nombre égal 8 ou le nombre supérieur à 10. هنايا شنو كن vérifier؟ كن vérifier داك العدد الا كان كيساوي 8 غتكون العبارة كاملة صحيحه، اولا العدد غيكون كبر من 8. Opérateur égal plus ou non opérateur égal étoile. Donc هنايا شنو كن vérifier؟ كن vérifier كنقول له خص يكون زائد وما يكونش يساوي نجمه. هادشي اللي كاين في هاد الدرس. كخلاصه لهادشي قلنا une condition simple واحد l'expression logique qui contient une seule comparaison et retourne soit vrai soit faux. Condition composée هنايا هي كتكون formée بزاف ديال les conditions simples، يعني فيهم داخل les comparaisons وكنلصقوا مع بعضياتهم ب et ou ou non. وقبل ما نساليو la vidéo ديالنا غادي تخدموا هاد الاسئلة في ال commentaire ولا تجيو خدامينهم في القسم. Qu'est-ce qu'une condition simple en algorithme؟ يعني شنو كنقصدو condition simple في ال algorithme؟ Citez deux opérateurs logiques utilisés dans la condition composée. Expliquer la différence entre une condition simple et une condition composée.